السلام عليكم احلى متابعين في العالم. المهم الخوت، قبل ما نبداو هذا الفيديو بارطاجيو مع اصحابكم وديروا لايك. المهم اليوم غادي نستعرضوا هذا الفاير باس الجديد اللي هربان بزاف. المهم كاينه هاد سميتها المقله ناضيه، وكاينه هاد السياره هادي اللي اول مره كتحط في الفاير باس، والافاتار والبانر، وهذا ديال فابور ديال فاير باس. المهم هاد البانر وسميتو هاد اللبسه ديال البنت ناضيه طايله كافو. المهم وكاين هذا جي 18 ناضي حتى هو، والسكيطه والله الا واعره. المهم وهاد البانر هذا وهاد القنبله والله الا ويلي كتير عاوتاني واه. وهاد اللوت بوكس هذا في شكل. المهم الفاير باس ما بيش نعطيوه 9/10، 8/10. سميتو هاد المحفظة هادي ليفل 2 ناضية على ليفل 3. والمهم هاد سميتو هادي داير بحال كوستيم كحل ناضي. والمهم الخوت دابا غادي نمشي نستعرض لكم الحساب ديالي الجديد. ويلي على كونيكسيون. المهم كاين هادي ديال العطا كلشي ديال الفاير باس. هاد الحساب هذا ما بديتوش هادي غير شي 5 شهور. كاين هاد سميتو ما مديش الحطة كاملة. هاد الكوستيم هذا ديال سميتو هذا كاسك ليفل 3 هداك الشي. هادي ما عرفتش فين عطاوها لنا. المهم فابور هادي تاع الشهر البيض ناضي. وهادي الخوت هادي ناضية، هاديك هي افضل حطة عندي. وسكين الجاز ما ديتوش كامل، ديت غير الشعر والنضاضر والسروال. وهادي ديتها غير بشي 400 ديامون. المهم وديت داك الشيطان غير داك الاول بجوج حجرات. والساكورا الله يحسن العوان. والتونيات الخوت عندي واحد 4 ديال التونيات ولا 5. صافي واش غير ديال الله يحسن العوان. وهاد السراول هادو الخوت المهم ناضيين، كاينين شي وحدين ناضيين شوي. كاين اللي ناضي هو ديال الجاز. الشورطات عندي ديال البوتيس غير 3. المهم دابا غادي نديرو الحطة اللي ناضية. السبردينات ناضي. زربت عليكم في الاستعراض. دابا غادي نمشيو نديرو التوني حسن. التوني البيض ديرو داك الماسك، والشعر الزرق ولا البيض حسن. المهم ودابا غادي نمشيو للأسلحة. الأسلحة ما عنديش بزاف، كان عليها ما نمسح باكاجات عندي داك اكس ام ويت ديتو قبل ما يبدا في داك الحدث ديال حقق امنيته. صافي المهم ام بي 40 عندي هذيك ديال سميتها ميكانيك. الشوتغان هذيك ديتها داك الحدث ديال الكلانات. صافي المهم اوائم صافي داكشي اللي عندي. المهم داكشي قليل. المهم غير اللي مهم في الرومات.
صافي. المهم هادشي الخوت اللي كاين دابا غادي نمشيو للبانار واللوت بوكس والسكيتات. شطاحي ما عنديش، ما انا ما سميتو ما ديتش دوك الفاير باصات القدام. هادشي المهم اللي عندي. هاديك ديزلايك الخوت انا ما نعرف عطاويا باش نختارها، صافي تبروكا ليا داكشي. دابا كنجي باش نختارها ما كنلقاهاش كاع. او المهم هاد البانر هذا. يلا المهم الخوت ما تنساوش ديروا واحد لايك وتابونا في لاشين.